اهلا اللي هطلع عليك بتصور. اهلا، انت عارف اقفلي بقى البتاع ده عشان عاوز اكلمك. طب ما تكلمني. شكرا. انا مش قايل الاوردرات دي ممنوعه؟ وايه ممنوعه؟ ممنوعه ليه ممنوعه؟ وبعدين تعالى بس هقول لك على حاجه. ادخل بس كده، ادخل. مش عارفه متعصب ليه. تعالى ادخل. قايل لك انا اقفلي ده عشان اعرف اتكلم. ما تتكلم يا عم، انت ايه مشكلتك دلوقتي؟ اقعد كده. اول امبارح كان ايه؟ اول امبارح كان ايه؟ كان ايه؟ كان ايه اول امبارح؟ افتكر كده، اول امبارح كان ايه؟ كان ايه؟ قلت لي ايه انت اول امبارح؟ اول امبارح؟ قلت لي ايه؟ كل سنة طيبة. ايوه، قلت لي ايه بقى بعد كل سنة طيبة؟ لما قلت لك فين هديتي؟ يعني ايه دي هديتي؟ انت مش قلت لي نقي حاجة ب 500 جنيه؟ ليكي 500 جنيه هدية معايا؟ كلام. او لا، انا معلش، كل سنة طيبة وبتاع، فين هديتي؟ طب خدي فلوس وهاتي اللي انت عايزاه. لا لا معلش، انا ايوه، خدي فلوس وهاتي اللي انت عايزاه. كلام. او خدت كام؟ انا ما خدتش، انت اللي دفعت دلوقتي. ال 500 دولت هم اللي انت اللي قلت، انت اللي قلت لي. وخدت 500 في دي، جبت ايه بقى؟ انت هتفتح ايه؟ هات يا محمود، مش كل مرة تفتح حاجتي. في خصوصية في الحياة يا ابني. بتكلم خصوصية ايه يعني؟ تايبة ايه؟ ما هو حاجتي وخلاص، ما بحبش حد يشوف حاجتي. طب ما فيش هابي فالنتاين، ما فيش تتهني بحاجتك، ما فيش اي حاجة. وريني جايبة ايه؟ جايبة ايه ب 500 جنيه؟ طب انت تشوف ليه؟ انت تقولي المهم ان انت عايزاهم وعاجبينك. بصي كده ليه؟ صدقني لو اتجوزت جوازة تانية هتبقى أرخص من المصاريف دي. طبعا هتبقى أرخص، مفيش حد أغلى مني. أنا غالية يا بابا. وبعدين لو اتجوزت، طب كل عيش بقى معايا يا ابني. يا ابني طيب لي شنط 500 جنيه شنط. ايوه شنط، شنط للحاجه. البروشور ايه؟ البروشور بتاع الشهر الجاي ده، بتاع الشهر الجاي، علشان لما محتاج حاجه الشهر الجاي. هو مش ده كتالوج عشان تحطي البوهيه فيه ازاي؟ بوهيه؟ مش دي شويه بوهيه تايباهم؟ لا انا مش جايبه بوهيه. اوعى احمد يفتح حاجه. ما تفتحش حاجه يعني. ايه ده؟ ده تونر. تونر؟ تونر تونر. شبه التونر؟ لا، ده عشان بينظف البشره. ده بينظف البشره؟ بماء الورد. بماء الورد حلو جدا، اصله كان خلص من عندي. تجيبي شويه تنر وتحط عليهم شويه ماء ورد وتبقى قشطه، يبقى تنر. ايه ده؟ ايه ده؟ وده ايه ده؟ كريم شعر ليا؟ مفيش حاجه ليك. هو ايه اللي مفيش حاجه ليا؟ ده هديتي انا. يعني ده ايه؟ ده كريم ماسك للشعر، وفي معاه شامبو جوه، يعني هو مجموعه مع بعض. ده؟ هو ده. الاتنين دول مع بعض، شامبو وماسك للشعر. ماشي انا هستحمى بيه عادي. ما يغلاش عليك. ماشي استنى بقى، مفيش اي حاجه ليا؟ مفيش حاجه ليك. مش ده ليكي؟ كله ليا. مش ده ليكي؟ يبقى التلاته دول ليا؟ لا كله ليا. كله ليا. ازاي؟ ابيض واسود؟ ايوه، ده ليتل بلاك، ده النوع برفيوم، ده بريحه، وده بريحه تانية، ده برسيف. وايه ده؟ لوشن للجسم. دي مسخرة؟ مسكرة؟ مسكرة، مسكرة وايلاينر. عارفة انا المسكرة دي؟ عارفها. اللي باتنين تنين ونص بره. بس حبيبي. بس انت بتشتريها من ايفون. ودي برضو. على فكرة اقول لك، هات المسكرة دي، اقول لك عليها حاجة مهمة. ديت ثلاث مستويات، دي مسكرة سبكترا لاش، ثلاث مستويات. يعني تنفع. قولي تاني كده. سبكترا لاش. هي دي ميزة اللي يتجوز واحدة ايطالية. عارف دي يا ابني، دي تنفع في حالات كتير. يعني مثلا لو انا عايزه، يعني ماسكارا خفيفه دي تنفع. لو انا عايزاها سهره وميك اب وكده برضو تنفع. ثلاث مستويات بتكثف الرموش على حسب ما انا عايزه. ده ايه؟ ده غسول للوش وللجسم وللوش وللايد. غسول للوش وللايد. بص هقول لك هفهمك. ده زي عارف انت لما بتغسل ايدك ووشك بالصابونه، بس طبعا الصابونه بتنشف البشره ومضره للبشره، فده بدلها بالنسبه لك.
تحرق عينينا. تحرق عينينا؟ عموما عموما يعني بصرف النظر ده بديل ليها. يا ستي ردي عليا ما تعفرتيش. وده ايه؟ ده اي لاينر بس ده بقى ب 7.5 عند المترو. هو انت بتشتريه؟ لا شايف الناس بتبيعه. وانت اصلا بتبص ليه على الناس وهي بتبيعه؟ كنت بشتري صابونه للوش. صابونه. طيب ده بقى اشرح لك ده ولا ده؟ هو ده ليه شرح؟ طبعا ده مهم جدا. ده بص بقى هقول لك، ده معمول للناس اللي مش بتعرف ترسم الايلاينر. ما هو انت مش يعني مش فاهم انت اسمها ايه؟ رسفين. لا انت ما عندكش تحمل المسؤوليه بفكره ان في حد ممكن يكون مش بيعرف يرسم ايلاينر، ودي بتبقى مشكله عظمى. بس بيفضل يعني من ايفون. ايفون. ايفون؟ اه. من غير ايفون؟ اه. ايفون دي واحده صاحبتي. ايفون. صاحبتك مين؟ ها؟ صاحبتك مين؟ مالك انت؟ هو امال مين ماله؟ صاحبتك مين؟ تعالى لي هنا. ده في ميزه كام طور. ما تغيرش الموضوع. ترسمي اسود وترسمي ابيض. انا افهمك، قلت لك افهمك. هنا يرسم اسود. ده ازرق اصلا. ازرق، يبقى هنا يرسم. ده بقى يرسم. بيمسح. لو مثلا انت حد رسم ايلاينر وتلخبط منه، دي الناحيه دي بتمسح بقى. اه بتمسح بتظبطه. يعني قلم رصاص الناحيه دي سن، والناحيه دي استيت. استيكه؟ اه. انت عارف ده بكام؟ بكام؟ مش هقول لك. انا عاوز اعرف بكام. مش هقول لك. الحته دي بقى كلها تدعي على بعضيها. اه. ما تخصنيش. طب على فكره ما قلتلكش الغسول بتاع الوش والايد دوت بيعمل ايه؟ رميته. يمكن يعجبك وتشتريه. رميته؟ ده؟ اه. لا على فكره مهم جدا، على فكره مهم جدا. بغسل وش انا الصبح. انت بتعصب ليه طيب؟ خلاص بقى خلاص. اها بتعصب ليه؟ اقفلي بقى، ده عاوز اتكلم معاك. ما تتكلم. ما لا ما بصراحة ما مش عايزاك تتهور، فاتكلم احنا كده. اقفلي ده. طب انت مالك بالفاتورة؟ هوب هوب هوب، هات هات الفاتورة. اقفلي اقفلي ده بقى. يلا باي باي. عشان هنتحاسب على ال 500 دول. انت اللي قلت لي خديهم. كلام. فط قعدة. ما تبقاش تتكلم. لا ما تبقاش تتكلم معايا تاني. هتقول لي حاجة أنا بظبط فيها. كلام. ايوه انا بظبط. كل سنه طيبه. فين الهديه؟ آه معلش يا حبيبتي كنت في الشغل، خدي اللي انت عايزاه، ما عرفتش هتبلت ايه. ايوه ايوه. كلام. لا كلام. لا انا بظبط في الكلام، ابقى قد كلامك لو سمحت. انا بظبط في الكلام. طلاقي تقرب. شكرا. طلاقي تقرب. يعني اعمل لي قول لي اي حاجه كده. ايه ده؟ ماشي يا عم شكرا.